أعزائي طلاب الثانوية العامة، أهلا وسهلا بيكم مع كايرو دار والمراجعة النهائية ومراجعة ليلة الامتحان. خلونا نفتكر مع بعض أحبائي الورقة الامتحانية بتتكون من إيه؟ عندنا دايما الورقة الامتحان فيها 9 أسئلة. كالعادة السؤال الأول بيبقى عندي اللي هو respond to the following situations أو to each of the following situations. بتبقى عندي 4 مواقف اتعودنا عليها قبل كده كتير، وبتبقى طبعا 4 درجات، وانا بتكلم دلوقتي على اساس ان درجه تحسب من 50. بالتاكيد بنقسم وتبقى الدرجه النهائيه من 25. اوكي. السؤال الثاني بيبقى عندي دايما ميني دايلوج. ميني دايلوج احنا شفنا بتبقى محادثات قصيره بين A و B. المطلوب مني بكتب بليس وبكتب سبيكر A وبعد كده سبيكر B، وكمان الجديد نزل سنه ثالثه عندي فانكشن. اوكي، يعني مختلف عن سنه ثانيه بزياده بس حكايه الفانكشن دي. تمام. طبعا بيبقى 2 ميني دايلوجز، بالتاكيد بيبقى كل دايلوج او ميني دايلوج عليه درجتين، يعني التوتال عندي 4 درجات. بعد كده بننتقل للسؤال الثالث اللي هو تشويس. بيديني 16 سنتنس، 16 جمله، بتبقى عندي 8 sentences based on grammar and the other 8 are based on vocab. عندي 16 جمله بتبقى فيه 8 على الكلمات بتاعت المنهج اللي احنا درسناها وذاكرناها مع بعض كويس قوي، وعندي كمان ال8 التانيين بيعتمدوا على الجرامر، ومش مرتبط طبعا الجرامر باللي خدته بس السنه دي، لا في السنوات اللي فاتت كمان. طبعا بتبقى كل جمله من نص درجه، يعني 8 من 50. اوكي. بعد كده ننتقل للسؤال الرابع. السؤال الرابع دايما بيبقى find the mistake. بيبقى عندي 6 جمل، مش كلهم جرامر او كلهم فيكاب، ولكن بيبقى يعني خليط 3 و3 مثلا، بيبقى في لينجويستكس. يعني المهم ان انا اكون فاهم كويس قوي ان انا عندي just one mistake، خطأ واحد فقط، بشيل الكلمه وبحط كلمه مكانها. اوكي. طيب بيبقى بالتاكيد طبعا كل جمله بدرجه، يعني بتبقى 6 درجات من 50 برضو، يعني 3 من 25. السؤال الخامس والسادس بيتكلم على الكومبريهنشن باسجز، القطعه بتاعت الفهم. طبعا بيبقى عندي كل قطعه فيهم بتبقى 3 اسئله وسؤالين تشوز. 3 اسئله اوبن اندد، يعني القطعه الواحده فيها 5 اسئله، 3 اوبن اندد اسئله بجيب الاجابه من القطعه بس بالتاكيد بفهم، يعني مش ضروري انك انت تنقل نقل بقى تحط مثلا اول السطر زي الحاجات اللي بتحصل دي، مش عايزينها. تمام. تشايسز يعني 2 تشوز بقى في كل قطعه. بتبقى القطعه دايما 4 درجات. الاسئله الاوبن اندد درجه لكل سؤال، وسؤالين للتشويس نص لكل سؤال، يعني القطعه عموما 4 درجات من 50. تبقى القطعة الأولى المفروض تكون factual، يعني بتتكلم عن facts. القطعة الثانية بتبقى دايما descriptive أو argumentative، والمفروض بالنسبة لنا إن إحنا برضو نفس السيستم، 5 أسئلة ب4 درجات. 3 open ended 3 درجات، وسؤالين للتشويس كل سؤال فيهم بنص درجة. الأسئلة دي كانت في السنين اللي فاتت كان القطعة من 5 درجات، لكن خدنا درجة من كل قطعة ورحلناها بقى للقصة. تمام؟ عشان انتوا عارفين في تعديل في سؤال القصه. بعد كده انتقلنا للسؤال السابع. دايما بيبقى القصه بتاعتنا احنا عارفين بيبقى عندي 4 open ended questions، 4 اسئله من القطعه من القصه، كل سؤال بالتاكيد بدرجه. بعد كده بيبقى عندي كوتيشن، الكوتيشن بيبقى عليه 3 sentence او 3 questions، 3 اسئله، كل سؤال كمان بدرجه، يعني كده 6 درجات. عندي كمان 2 find the mistakes، 7 درجات، لان 4 اوبن اندد و3 كوتيشن بقت 7، و2 فايند ذا ميستيك. طبعا بالنسبه لنا فايند ذا ميستيك بتاع القصه غير فايند ذا ميستيك بتاع الجرامر والفيكاب. هناك كان مطلوب كلمه واحده ان انا بغيرها احط مكانها كلمه، هنا لا، ممكن تبقى المعلومه كلها خاطئه في القصه وانا ببدل او اصحح المعلومه واكتبها بالشكل الصحيح. تمام؟ يبقى القصه معروف من 9 درجات من 50. بعد كده بيجي السؤال الثامن. مطلوب مني اكتب either paragraph a letter or an email، باراجراف او letter او ايميل. المفروض ان كل يعني مش 3 مع بعض، واحد من ال3، المفروض طبعا 6 درجات من 50. اخر سؤال عندي بيبقى سؤال translation، ترجمه، بتبقى translate from Arabic into English، او في الاول بيبقى from English into Arabic. بيبقى 3 connected sentences، 3 جمل متصله مع بعضها، المفروض بتبقى ب3 درجات. وعندي كمان بتبقى 2 separate sentences from Arabic into English، جملتين منفصلتين من عربي الانجليزي، وايتش او مارك ايتش، يعني كل جمله فيهم بدرجه، يعني توتال بتبقى 5 درجات من 50. اظن بكده خدنا
اطلاله سريعه على مكونات الاسئله والدرجات بتاعتها كمان. تمام؟ وزي ما قلت كتير قوي ان احنا لازم كل سؤال في صفحه. الكراسه الاجابه بتبقى كبيره، مش بالضروره انك تكتب كل وتزنق كده والخط بيبقى مش كويس، لا، حاول تبقى كل سؤال في صفحه، ده بالتاكيد هيبقى في صفك في التصحيح ان شاء الله. اوكي؟ نبدا بسرعه كمان النهارده مع السؤال الثالث اللي هو سؤال تشويس، او هنكمل بمعنى اصح لاننا كنا بدأنا الجزء بالفعل. تمام؟ بيقول له choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1, millions of people watch the rocket space on TV. احنا عارفين كويس قوي ان عندي في كلمه start، في كلمه launch، وفي كلمه set off، وفي beginning. دايما بيبقى الخطا في كلمه launch LUNCH غدا، وفي كلمه launch LAUNCH اللي هو اطلاق. بالتاكيد هنا الجمله بتتكلم على ملايين من البشر شاهدوا ذا روكيت لانش، اطلاق الصاروخ في الفضاء عن طريق طبعا التلفزيون. تمام؟ عشان كده الاجابه واضحه عندي. نمبر 2 the medicine I am taking is wonderful. The medicine which I'm taking is wonderful. It has no side what? No side what? Side effects, right? I guess you know the answer well. انتوا عارفين كويس قوي ان كلمه side effects معناها آثار جانبيه. Number 3 my brother and I are not twins but we are very alike. انا قلت قبل كده احمد is like علي. لاحظوا ان احمد في جانب، علي في جانب. احمد is like علي، او احمد looks like علي، او احمد takes after علي. take after برضه معناها يشبه، لكن لو قلت احمد and علي في اتجاه واحد هيبقوا are alike. alike. اوكي؟ just one word ALIKE. اوكي؟ let's move on. number 4 coal and oil are two kinds of fossil. fossil what? الفحم والبترول نوعين من فوسل. بترول فوسل جاس، فوسل انرجي، ولا فوسل فيول. كلنا عارفين وقود حفر طبعا فوسل فيول. اوكي؟ electricity is produced. لاحظوا الكهرباء تنتج is produced. تمام؟ او is generated in a space station. كنا عارفين طبعا الطاقة الكهربائية بتنتج في محطة الطاقة عموما. يا ترى هي باور ستيشن ولا انرجي ستيشن؟ صح طبعا باور ستيشن. تمام؟ لكن طبعا مش وارد ابدا تبقى باس او ريلوي ستيشن. نمبر 6 I expect. كنا عارفين كويس قوي ان expect adverb معناها يتوقع، وقلنا if it is followed by a subject لو جه بعديها فاعل يبقى بالتاكيد هيبقى well والمصدر. لكن لو expect ما فيش فاعل هيجي بالتاكيد طبعا to والفعل. اوكي؟ Let's see the answers. Yes, coal and oil are two kinds of fossil fuel. وقود حفري. Electricity is produced in a power station. I expect I will see. Here we have a subject فاعل I. Then it must be followed by will plus infinitive. I will see you at the weekend. Okay? Again. Number 7 the film space at 7:30 on the weekend or at the weekend. احنا قلنا قبل كده كل الحاجات اللي هي محطوطه في تايم تيبل قبل كده، يعني مواعيد ثابته بالنسبه لنا او في جداول معروفه مسبقا او معروفه سلفا، زي مواعيد القطارات، اتوبيسات، مواعيد مثلا الامتحان بتاعنا، جدول الدوري، المواعيد مثلا المسرحيه او الفيلم. الحاجات دي كلها بتبقى محدده، فبنستخدم دايما present simple مضارع بسيط اللي هو the first conjugation of the verb. عشان كده بنقول the film starts at 7:30. تمام؟ starts. How space times have you seen that film? هنا لاحظوا كلمة times. أنا عندي كلمة time ممكن تبقى countable or uncountable noun. If it is countable لو تعد بالتأكيد بتشير إلى عدد المرات. فعشان كده بقول how many times have you seen that film? How many times have you visited your grandpa during the last summer? لاحظوا أحبائي كلمة times بتعد لما بنكون بنشير بالعدد مرات، لكن لو بتكلم كلمة time بمعنى وقت بالتأكيد ما بتعدش. أقول we don't have much time. How much time have you got أو do you need to finish
اوكي. how much time how many times. تمام. the distance from here to Cairo. the distance المسافة from here to Cairo space 2 kilometers. distance المسافة بالتأكيد تبقى singular. تمام. هتبقى is طبعا 2 kilometers. اوكي. in some places wood space to heat people's homes. في جملة زي كده ما بستعجلش. in some places wood خشب. ارجع ابص بقى في التشايسز بتاعتي هلاقي it is just one verb فعل واحد بس ولكن in different conjugations في تصريفات مختلفة. I burn it burns burn it is burn it. تمام. burn يحرق. لما اجي اقول مع نفسي كده هو الخشب يحرق، لا الخشب يحرق. تمام. لو عملتها بالمنظر ده بالتاكيد بتكلم على passive voice. passive voice يعني it is a must to use verb to be plus bb. لازم استخدم verb to be والتصريف الثالث. اللي هيفكر كده هيلاقي ان A فيها are burn it verb to be تصريف ثالث، ونفس الكلام موجود في D is burn it is verb to be burn it تصريف ثالث. الكلام ده مش متوفر في B ولا في C، يبقى معنى كده هلغي B و C. هيتبقى عندي are burn it و is burn it. ارجع تاني الاقي كلمة would بتعامل مفرد دايما تبقى would is burn it would is burn it. okay. As you can see here in some places wood is burned to heat people's homes. تمام. When I was at school I won a poetry writing space race article competition and game. She sent me the report as an email, attachment, letter, picture, and article. The little girl doesn't want to sing because she is innocent, secret, spy, shy. I'm giving you the chance, and you can see the statements or sentence in front of you, and you can decide which the correct answer is. When I was at school I won a poetry writing competition. Right. انت بتعمل تشيك وتشوف اجاباتك معايا. competition. Yes. She sent me the report as an email attachment. احنا اتفقنا قبل كده attachment مرفقات. يعني انت بتبعت ايميل وتبعت مثلا صورة as an attachment. تمام؟ The little girl doesn't want to sing because she is shy. اتفقنا قبل كده there's a difference between ashamed and shy. ashamed خجلان او مكسوف من شيء سيء انت عملته. هقول لك you must be ashamed of what you had done. You must be ashamed of what you had done. لابد ان تكون خجلان او مكسوف من اللي عملته. لكن we can say as here the little girl doesn't want to sing because she feels shy او she is shy. تشعر بالخجل، خجولة. تمام؟ وطبعا تبقى دي صفة يعني إلى حد ما صفة كويسة مش وحشة يعني. Again we have my favorite musical space is the piano. اتفقنا؟ musical instrument اللي هي آلة موسيقية. Again we have player, tool and equipment. لاحظوا ان كلمة equipment دايما لا تجمع. تمام؟ يعني ما ينفعش اقول equipments معناها معدات. Number 5 I collect postcards which I keep in a space books. Paper books, cardboard books, card books, wood books. We arrived half an hour late. The film space half an hour earlier. Began, was beginning, had begun, and has begun. It's easy answer. Yes. As we said, musical instrument. I collect postcards which I keep in a cardboard box. Cardboard box اللي هو كرتونة أو علبة كرتون. تمام؟ We arrived half an hour late. The film had begun. إذا احنا كنا بنقول arrived past يبقى الفيلم بدأ قبل مننا. Here we have two actions that began and finished in the past. حدثين تم وانتهوا في الماضي. The action that happened or happens first الحدث اللي بيتم الأول is
always in past perfect. دايما بيبقى ماضي تام. And the action that happens later is in past simple. ماضي بسيط. As to say, after I had watched the film, I went out. After I had watched the film, I went out. حدثين. مشاهدة الفيلم تمت الأول عشان كده had watched وبعد كده I went out past simple. لكن ما فيش مشكلة أبدا لما أقول after I watched the film I went out. معنى كده الماضي التام ممكن تحويله لماضي بسيط، ولكن لاحظوا ان I went out كماضي بسيط ما ينفعش تحول لماضي تام وإلا معنى الجملة هيختلف. اوكي؟ By this we come to the end، ولكن تابعونا في حلقة قادمة. Until we meet again, good luck and goodbye.